الا كنتي كتقلبي على دجاج طري مفور ومشبع وبمذاق كيدوم في الفم من اول لقمه، في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحضر معكم دجاج مفور بالخضر والشعريه بتتبيله خطيره وناجحه 100% وكتشهاها العين قبل البطن. وغنشارك معكم كذلك الطريقه خطوه بخطوه مع اسرار التتبيله باش يبقى الدجاج طري ومشرب لينا التوابل، وكذلك الخضر والشعريه باش يجيو بنين ومتوازنين وبنان بزاف. خليكم معايا في الاخر حيت في النهايه كاينين نصائح مهمه باش تنجح معكم الوصفه من اول مره وبلا اخطاء. كيف ما كتلاحظوا معايا كيجي الدجاج ما شاء الله عليه طايب، وكذلك الشعريه ديالنا كتجي بنينه وواحد الريحه كتشهي وسهله التحضير، يعني وصفه ما كتطلبش معكم وقت كتير، هكا مرفقه مع الخضر وكتجي مشبعه. كذلك يمكن لكم توجدوها هكا حتى للضيوف وما عمرها ما غتحشم بكم لانها حتى هي كتعتبر طبق رئيسي. بسم الله على بركه الله. غادي نبدا معكم المقادير. عندي الدجاج، ضفت عليه نصف كاس ديال الزيت البلدي، وضفت عليه التوابل بزار سكينجبير الخرقوم، وضفت كذلك الحامض المصير والثومه، واحد القليل من الماء باش كنخلط التوابل، وكنضيف معلقه ديال السمن للتنسيم بهذا الشكل هذا، وكنشرمل الدجاج ديالي مزيان حتى كيشرب هاد التتبيله كامله، وكنخليه واحد ساعتين عاد كنصب، حيت كل ما شرب ليا الدجاج الشرموله ديالي مزيان كل ما كيجي بنين وكيطلق لينا داك المذاق ديالو هكا في الخضيره وفي الشعريه ملي كيتفور بهذا الشكل هذا. وكنضيف كذلك واحد شويه ديال الزعفران الحر، حنا كنعرفوا بان الزعفران كيتماشى لينا مع الدجاج، وهكا بعد ما شرملته كنخليه واحد الساعتين وكنغطيه بالسلوفان بهذا الشكل هذا، وكنوضعه جانبا باش كندوز نوجد معكم الخضر اللي غادي ترافقوا هي والشعريه الصينيه بهذا الشكل هذا. وحنا كيف ما كنعرفوا بان الدجاج مفور هكا مع خضيره كيجي وصفه صحيه مغذيه وبمذاق كيدوب في الفم. كناخذوا الطنجره ديالنا اللي غي نفوروا فيها الدجاج، كندير فيها الماء الكافي وفصوص ديال الثومه مع ودات ديال القرفه. حنا كنعرفوا بان الخضر والدجاج كيطلق الماء ديالو، يعني ما كنكثروش الماء، فقط اللي غيطيب ليا فيه الدجاج ديالنا مع الخضر. وهنا كيف ما كتلاحظوا معايا من بعد ما شرب الشرموله مزيان كنوضعوا في كسكاس اللي غنحطو فوق البرمه بهذا الشكل هذا. كنوضعوا الدجاج هو الاول باش يطيب لينا، هو اللي ياخذ داك البخار من التحت، حيت حنا كنعرفوا بان الخضر طريه دغيا كطيب لينا، والشعريه الصينيه سبق ليها يعني كنرقدوها في الماء سخون راها كطيب. هنا بعد ما رقدناها في الماء طايب واحد 10 دقائق كنصفيوها وكنقطعوها، كنوضعوا عليها الربيع، وكنوضعوا ديك الشرموله اللي شاطت لينا من الدجاج، يعني فيها جميع التوابل بلا ما نحتاجوا اننا نضيفوا التوابل. وكنضيف شويه ديال الهريسه اللي كيبغي الحار بهذا الشكل هذا، وكنخلط الشعريه ديالنا حتى كتشرب لينا ديك التتبيله ديال الدجاج، كتشربها بهذا الشكل هذا. وكيف ما كتلاحظوا فهو هكا ملي كتمزج لينا العناصر كتعطينا واحد الطعم اللي كيكون متوازن ولذيذ، وكتجي مثاليه هكا للغدا او للعشاء، سهله التحضير. وكنضيف معلقه ديال الزعتر للتنسيم كيعطينا ديك النكهه، وكنوضع الخضر ديالي بعد ما قطعتها بهذا الشكل هذا، خيزو وبطاطا وكذلك القرعه وجلبانه. كيف ما كتشوفوا معايا الخضره ما شرملتهاش، كنحطها فوق الدجاج وكنحط فوقها الشعريه كتشرب ديك الشرموله ديالها، وكنضيف الجلبانه بهذا الشكل هي والقرعه من الفوق، لاننا كنعرفوا بان القرعه دغيا كطيب، وبخصوص الخضر الموسميه ديال هاد الشتيوه هذه يعني راها طريه بلا ما تحتاجوا انكم تسلقوها ولا دغيا كطيب.
وكنضيف الشعريه من الفوق في الاخير بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا، وكنوضعوها على واحد النار اللي كتكون مهيله حتى كيفور ليا داك الدجاج والخضيره على راحتهم. كيف ما عرفتوا وسبق ليا وضعت البرمه ديالي درت فيها الماء كتغلي، وكنغطيها بورق ديال الطبخ وورق الالومنيوم. ما كتاخذش لينا واحد الوقت كثير، فقط واحد 45 دقيقه وكيكون هكا الوصفه ديالنا واجده. فكنتمنى انكم تجربوها لانها غتنجح معكم من اول مره، ويعني كيجي غدا خفيف للوليدات. الا ما فيك ما توقفي في الكوزينه، انا عطيتك الحل السهل اللي غيخليك توجدي وصفه بنينه ولذيذه ومشبعه في اقل من 45 دقيقه. وكيف ما كتشوفوا معايا كنوضع الغطاء ديال البرمه ديالنا وكنخليها تفور على راحتها. وكيف ما كتلاحظوا معايا الشعريه ديالنا مع الدجاج مفور والخضيره هي واجده، الريحه طالعه كتشهي والشعريه طايبه ما شاء الله. شوف كيفاش كتلاحظوا كطالع واحد الريحه بنينه، فصدقوني ما غاديش تندموا الا جربتوها. وكيف ما كنعرفوا بان الدجاج مفور كيتعتبر من الاطباق اللي كتحضر بقيمه كبيره في المناسبات وكذلك العزومات، حيت كيجمع ما بين الطراوه والنكهه والشكل الانيق مع طريقه التحضير اللي كتحافظ على الدجاج وكتخليه طري وكيذوب في الفم كيف ما كتشوفوا معايا. وكنقدموه بهذا الشكل هذا، الريحه طالعه ما شاء الله. ويمكن لينا كذلك نحضروه بطرق مختلفه، يمكن نقدموه بوحدو ولا مرفوق هكا بالخضر والشعريه. وهكا غنكونوا وصلنا لنهايه الوصفه ديالنا ديال اليوم اللي هي الدجاج مفور بالخضر والشعريه بتتبيله خطيره. كنتمنى تكون عجبتكم الطريقه والمذاق وتجربوها في ديوركم، ما غاديش تحشمكم. ويمكن لكم كذلك ترافقوها مع هكا لي صالاد ولا صلصات مميزه اللي كتزيد الطبق ديالنا قيمه وكتعطيه واحد الفخامه فوق الطبله بهذا الشكل. الا جربتوا الوصفه شاركوني رايكم في التعليقات، وما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناه اللي مازال ما اشترك. مرحبا بكم في قناتي وصفه كيليو باش يوصلكم كل جديد من الوصفات ديالنا السهله والسريعه. شكرا بزاف على المتابعه، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه غنيه وسهله واقتصاديه وبمذاق كيدوب في الفم. خليكم معايا حتى لنهايه الفيديو باش تشوفوا السر ديال الدجاج اللي كيخليه طري، وبالصحه والراحه.